السلام عليكم اخوان، دابا غنكملو ال chapitre 9، ندوزو ل partie 2 ديالها. قبل ما نبدا ما تنساوش انكم ديروا like كيف العاده، j'aime j'aime يا like، المهم j'aime، subscribe وتبارطاجيو مع صحابكم. وغنعاود نفس الهضرة ديال الفيديو اللي قبل، الناس اللي عندهم des comptes PayPal وبغاو يتبرعوا للقناه، ال lien ديال PayPal ديالي في ال description، ما ترددوش. كنا دخلنا في ال fonction administrative في الفيديو اللي قبل، كنت عطيت définition ديالها. دابا غنعطي اول tâche من les tâches اللي كديرهم la fonction administrative، اللي هي la gestion de personnel. La gestion de personnel فيه بزاف ديال les tâches، و حنا نتطرقوا دابا غير لل recrutement اللي هو اول tâche من les tâches اللي كدير la fonction administrative. من بعد ندوزو لحوايج اخرين اللي هما l'entretien و la formation de personnel. غنبداو بال définition. Il s'agit de charger، définition ديال recrutement. Il s'agit de charger une personne pour travailler dans un poste adéquat avec les compétences et connaissances de cette personne qui va occuper le poste. Les étapes de recrutement sont les suivantes اللي غنشوفهم من بعد. قبل ما نشوفهم غنشرح بعدا ال recrutement. ال recrutement هو اننا كنجيبو واحد الشخص كنخدمو عندنا، بشرط ان هذاك الشخص اللي غنجيبو كيخص يكون عنده المؤهلات والمعرفة الكافية باش انه يخدم لينا في هذاك ال poste او يخدم لينا هذيك الخدمة اللي حنا محتاجينها. Par exemple، ما يمكنش لينا حنايا مثلا محتاجين comptable ونجيبو شي واحد réseau يخدم لينا في ال poste ديال la comptabilité. Les compétences و connaissances ديال هاد السيد هذا اللي هو réseau non adéquates مع ال poste، يعني ما متجانساش مع ال poste. ال poste كيتطلب des connaissances et compétences comptables وكيحتاج des notions ديال la comptabilité. ما يمكنش نجيبو واحد réseau يخدم لينا la comptabilité. تاني حاجة اللي بغيت نحكر عليها بزاف هو ان les compétences و ال connaissances مع الاسف ما كافيينش باش انك تخدم في واحد ال poste. كاين واحد الحاجة سميتها savoir-être. Savoir-être، اي حاجة متعلقة بشخصيتك وبك انت كتسمى savoir-être. Par exemple، كاينين des postes اللي كيحتاجو شي واحد اللي يكون سنطيحة جبهة. Par exemple poste ديال commercial، حنا محتاجين شي commercial اللي يبيع لينا les produits ديالنا مزيان. كاينين الناس اللي bac+5 قاريين ال commerce في مثلا par exemple في l'ENCG، يعني متفوقين واخدين الماستر ديالهم بواحد la note اللي طالعه بزاف. ملي كتجي للخدمة كتلقى ال savoir-être ديالهم، المهم كتلقاه سيد timide اولا السيدة timide، ما كتقدرش انها تكونتاكتي قدام ال public، ما كتقدرش تهضر مع شي واحد ما كتعرفوش تطلق معاه في الهضره. Alors كيفاش بغيتي هاد السيدة انها تبيع لينا داك ال produit؟ Donc ما تصلحش لينا. ايه، من ناحية ال compétences وال connaissances عندها ما تقول، ولكن ما عندهاش شخصية قوية وما تايقاش في راسها اولا حشوميه، حيت كاين انسان اللي تايق في راسو ولكن كيحشم. تاني حاجه، كاين واحد اللي كتلقاه غير bac+2 اولا même pas، ما عندوش الباك، ولكن كتلقى عنده شخصية قوية، ما كيحشمش، وكتلقاه قادر انه يبيع لك produit واخا ما قاريش، قادر انه يبيع لك des produits. ولهذا les compétences و ال connaissances للاسف ماشي هما كلشي. ومازال مازال ملي غنهضر على l'entretien غنهضر على حوايج اخرين. وللاسف هادشي راجع لبزاف ديال العوامل كيف ما قلت لكم، حتى la phase ديال l'entretien ونتعمق في هادشي، حيت ما فيهش بزاف، وحتى الا طولت في الهضرة بزاف غادي يجي ال audio شوية هو هذاك équilibré مع les audios اللي كنت كندير قبل. دابا ال recrutement كيدوز من بزاف ديال les étapes. اول étape نشوفوها هو ال définition ديال le poste. كل شركة كتبغي تخدم شي واحد كدير واحد la fiche de poste. هذيك la fiche de poste كتكون فيه مذكورة كاع les informations ديال داك ال poste، les tâches اللي غيتدارو فيه، ال salaire ديال داك le poste، ال position hiérarchique ديال داك le poste. Par exemple technicien عادي، technicien spécialisé، واش تخدم responsable اولا chef service اولا chef division الى اخره. ضروري خص ال position hiérarchique تذكر. من بعد ملي كدير la société fiche de poste وكتعرف بداك le poste وكاع les informations ديال داك ال poste كيكونوا في هاد ال fiche de poste. Alors حنا عرفنا ال poste، كيخصنا نعرفوا ال personnel اللي محتاجين لهداك ال poste. داكشي علاش l'étape suivante كتكون définition de profil، اننا كنشوفوا ال caractéristiques ديال داك الشخص اللي غيخدم لينا في هاد ال poste. Par exemple l'âge ديالو. Des fois كيقدر كاين شي خدمة اللي كيطلبوا منك انك تكون طويل، بحال ال militaire، بحال hôtesse de l'air، كيطلبوا واحد certain واحد الطول اللي هو محدد. بطبيعة الحال niveau d'études، واش بغينا bac plus 2، bac plus 3، plus 5، bac plus 4، ما كيهمناش، المهم خص يتذكر. L'expérience acquise، واش داك السيد بغيناه يلاه تخرج ولا بغينا عنده شي expérience ديال عامين في نفس ال domaine اللي حنا محتاجينو فيه. و les compétences ديالو، les savoir-faire و les connaissances techniques، شنو كيعرف يدير. بطبيعة الحال داكشي اللي كيعرف يدير خصو يكون داكشي نفسه اللي حنا محتاجينو. كيف ما قلت لكم، محتاجين واحد الشخص يخدم لينا في ال poste ال comptabilité، خصو يكون عنده connaissances techniques ديال la comptabilité. ندوزو ل troisième étape اللي هي la prospection. La prospection، كاينه prospection interne و externe. Prospection interne كتلونسا وسط l'entreprise. Par exemple حنايا محتاجين technicien spécialisé في ال comptabilité، كنلونسيو واحد l'annonce او l'avis de recrutement interne. Par exemple ممكن شي واحد اللي غير technicien يقدر يمكن دار des formations في cours du soir par exemple، خدا شي ديبلوم ديال technicien spécialisé، كي postuler، كيدفع لداك ال poste باش كيطلع grade. اولا كاين مثلا des techniciens اللي كيكونوا قدام في داك ال grade ديال technicien، كيدفعوا حتى هما، كيكون عندهم الحق انهم يترقاو في داك le poste، كيطلعوا من technicien ل technicien spécialisé. بطبيعة الحال كيكون concours écrit وكيكون l'oral، اولا par exemple كيكون غير entretien، ça dépend كل société. هذا بالنسبة لل prospection interne. Prospection externe هما اللي كنشوفو حنا في les annonces في الانترنت، في ال journal، في غالبا دابا حاليا غالبا في الانترنت، journal قليل. من بعد هاد troisième étape كندوزو l'étape الرابعة اللي هي l'entretien ou test. من بعد ما كنديرو la prospection، كيجيو ناس كيدفعو لينا الدواسة ديالهم، ال CV ديالهم، les documents nécessaires. كنتريتيو هادوك les candidatures، كنشوفو الناس اللي صلاحو لينا، كنعزلوهم، كنصيفطو ليهم باش يجيو يدوزو soit entretien soit test. الا كانوا غيدوزو ال test، كنسيليكسيونيو في داك ال test وعاد كندوزو l'entretien. وكاينين des sociétés اللي directement كيدخلوا la phase ديال l'entretien لانها كتكون مزروبه، مثلا كتكون معولش ان شي واحد غيخرج، كيخرج على غفله، صافي كدير بناقص من ال test، كدوز direct l'entretien. في l'entretien كنسيليكسيونيو les meilleures candidatures. بطبيعة الحال في l'entretien كيكونوا بزاف ديال الناس اللي كيدوزو l'entretien، كيكون ال responsable ديال les RH، كيكون ال responsable ديال داك ال service اللي انت غتخدم فيه، كيكون des fois كيكون ال directeur ديال داك ال service اللي انت غتخدم فيه، باش كيسيليكسيونيو الناس اللي عندهم الشخصية اللي تقدر تسير داك ال poste، حيت كيف ما قلت لكم ماشي les connaissances هما كلشي. شحال من واحد كتلقاه عارف طاحن ال domaine، ولكن ملي كتجي لشخصيته كتلقاه كيحشم، وهذاك le poste كيستدعي انك ما تكونش كتحشم، تشوف شي حاجة غلطه خصك تقول هذه غلطه. كاينين الناس اللي كيحشموا انهم يقولوا لشي واحد هذه غلطه، ما تخدمش هكا، خدم هكا. ندوزو ل cinquième étape اللي هي l'accueil. من بعد ملي كنديرو l'entretien، كنعزلو الناس اللي بغينا، كنعيطو ليهم باش يجيو. كيجيو، كنستقبلوهم، كندوروهم في la société، كنعرفوهم ب les services اللي كاينين في la société، l'activité ديال la société، كنعرفوهم على ال personnel اللي تماك باش كنسهلو عليهم l'intégration لهداك le poste. يعني كيكونوا واخدين واحد الفكرة عامة على la société و l'activité ديالها و les services اللي فيها و structure ديالها كيفاش غادا، حيت ما يمكنش par exemple انت تخدم في ال poste ديال ال comptabilité وغادي وتقبلتي في هذاك le poste وما يعرفوكش بالشركة ديالهم، يعني انت اصلا ما عارفش l'activité ديالهم par exemple، ما عارفش شكون هو ال directeur ديالك، ما عارفش بزاف ديال الامور. هذاك الشيء علاش كيديروا l'accueil، كيعرفوك على كاع ال personnel ديال ديك الشركه. من بعد كندوزو ل troisième étape، sixième étape، pardon غلطت، sixième étape اللي هي l'intégration او l'affectation. عندها جوج سميات، soit l'intégration soit l'affectation. كتكون واحد ال période d'essai، هداك ال période d'essai كتكون مختلفة على حساب la société، كاين اللي كديرها من شهر حتى ل6 شهور، ال maximum 6 شهور. وهاد ال période d'essai كتكون في ال contrat، وفي حالة ما الى مول la société جرى عليك في هاد ال période d'essai، ما كيكون حتى شي risque juridique intervenu، ni risque juridique intervenu. Par exemple في هاد 6 شهور ديال période d'essai مول الشركة قالت ليه، قالت لك ما قال ليك، pardon، قال لك ما بغيتكش تبقى معايا، الله يعاونك، فالله يعاونك. يعني واخا تنوض انت تدعي ما غتصور منه والو، لانك مازال في ال période d'essai، مازال ما فتيش ال période d'essai باش ال contrat تشونجا ال contrat CDI، لان في ال contrat كتكون contrat CDI avec une période d'essai de 1 mois، 2 mois، 3 mois، 6 mois، وغالبا كتكون ما بين 3 mois et 6 mois. وبهذا نكونو سالينا هاد الفيديو هذا اللي هضرنا فيه على ال recrutement. ان شاء الله الفيديو الجاي غيكون على l'entretien. وما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم، j'aime. وبالنسبة للناس اللي عندهم PayPal، ما تنساوش انكم تبرعوا la chaîne. شكرا لكم بزاف ومع السلامه. ما تنساوش تضغطوا على الزر subscribe والزر الجرس باش تتوصلوا بالجديد، وكذلك ما تنساوش تزوروا الموقع ديالنا اللي هو www.bkeconomy.blogspot.com، كذلك ال page ديالنا فيسبوك BK Eco 93، وكذلك Google Plus BK Eco. وبهذا نكونوا سالينا الفيديو ديالنا، في حلقة قادمة ان شاء الله.